منو الاكبر؟ يعني شو مبين علينا؟ انت اكبر مبينه، كأنك عجوز. انت اكبر، عمرك 50 سنه. انت طيبه، مبينه صغيرونه، عمرها 22، 20. اي والله، جابني مضبوطة. اي صحيح. القلوب سواجي، طيبه، القلوب سواجي، انا مبين طبعا. لا، عمري 24. هي 24 وانا 26. 26 ل 45. 26 شنو 45؟ مقداد، حبايب، ليش تكبيساتنا؟ كبسوا كبسوا، خلنا ناخذ وناتي. وناتي على الساعه عندي 40 ونه، هن شكو تاخذ وناتي؟ هن ونتي. انا بني وين؟ هن ونتين. حمودات منور، كفو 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 كفو. مقداد، اذا اخذ الجولة عليك يعني احكمك؟ طبعا، اذا تجيبين 5000 تحكميني والله. بعدكم لسه؟ لا، من الساعة انت مو 3000 حكمتني؟ 4500. يعني هسه اذا اجيب عادي؟ اي، حكميني انوار. حبايب، كم من 4000؟ علي. حبايب. الطيب، انت من يقول اعطاها؟ عندكم قفاز؟ لا، ممنوع. يلا. نزل. حمودات با، احنا بهديتين ثلاثة ناخذها، حرامات خلصت. اها بالي البنات. اما احنا اخذناها، يعني التكبيسه اخذناها من عندهم. باوع لو مخلي، تدرون ليش تخسر؟ انا قلت لكم ليش تخسر، وجهها مو حلو، ما حيدعمها. لو مخليه الصوره طيبه كان ناس تدعمها. ليش؟ وجهها نوراني وعيونها خضر. يعني هسه وقف. لا لا لا. انا شعلي، انا قاعد اعطيك نصيحه غير هاي الصراحه. لا، انا دا اسال ال comment، comment اوخر؟ اذا اوخر تدعمونها؟ طبعا. مزاجيه منوره. من عندها، من عندها. يقولون شوف، يقولون لا. يقولون لا، لا توخري. إيه. اي لا، اي لا. ناس تقول اي وناس تقول لا، شنو لا لا. المصيبه؟ يعني طبعا لا، شوف هاي الشفقة. حبايب، هذا triple، كل شيء فيه ثلاثه، ايش عندك ذب؟ الصراحه حكمش. حمودات البقيه، حبايب، هذا triple triple، قلب ابو المية، ورد، اي شيء. حمودات كفو، هذا triple، حرامات، خلونا نستغله. يا الله. انوار العبادي. يقولوا لك طيب، وخري. حمودات. يقولوا لك وخري، بقي نص طيبه. انوار العبادي، اوخر؟ وش عليه هو انور؟ هاي انا اهم شيء، جماعه يقولوا لي ختوخر، احنا نريد هاي البنيه اللي المغداد اللي باوع عليها وقال هي حلوه. اول مره مغداد يعترف ببنيه يقول حلوه، اول مره. شنو هاي؟ طبعا انا قد لا، وين؟ قد يصعد هنا وياي اوروبيات بنات، هاي ما اقول حلوات، بس انت قلت لك حلوه صراحه. شكرا. مصطفى جهاد منور. حبايب، كبسونا على وجهي، والما ضايفنا خليه يضيفنا. شو تسوي؟ مو عندك مليونين؟ ما ادري ايش قد انت عندك متابعين، مو مليونين وشويه؟ اريد اوصلهم 3 مليون. شنو الفائده اذا كثره وما عندك احد يعني يدعم ويكلم؟ شنو الفائده؟ والله العظيم مو شقه، هاي نصيحه هاي، يعني خذيها، اعتبريني ايش تعتبريني اعتبريني. شنو الفائده عندك 3 مليون، 4 مليون يعني هذا، فهمتي علي شلون؟ شنو الفائده؟ هسه انا مرات افتح live عندي مثل 2000، 1000 ونص، 1000، يطبون ناس اقوياء، والمقابل عنده 5000، ماخذه هيك مغمضه، ما لها علاقه. لا لا، صحيح، انا مرات ال live مالتي ب 100 شخص، بس عندي داعم واحد ياخذ لي الجولات كلها. شفتي ليش قلت ليش ما لها علاقه يعني. إي لا صحيح، واكو بيهم اللايفات مالتهم 7 K و10 K، بس ما عندهم داعمين. ليش اقول لك؟ ما له علاقه. ليش ليش؟ حبايب، هذا triple، كل شيء في ثلاثة. اعطيتك ورده، اعطيتك ورده. يا. شنو بس وردة؟ حبايب، هذا triple، استغلوا. خاطر طيبه، مو خاطرك. طاج وردة. من هو؟ هو مقداد. شكرا. الله، عيديها عيديها عيديها. شكرا. الله، شلون حلوة تطلع. شكرا يا غلط ايه.